حبيبتي سوهان، فوتي تحممي واستريحي لأنك تعبتي كتير اليوم، ماشي؟ بالإذن منك يا خانم، وأنا في عندي كم شغلة بدي ساويهم، ما بطول عليكم. انتبهي. وقعت مني. تعالي معي وهاتي الصورة. لا تخاف، ما فيني شي. ايه حتى لو هيك تعي معي، رح توجعك شوي. بكفي هيك. كانت بجيبة جاكيتك، أنا أخذتها لشوفها، ما بدي أحرقها. أصلاً أنا ما فكرت بهالشي، ليش عم تحكي هيك؟ كان عنا مرهم للحروق بهالدرج، يمكن هذا هو، ما؟ ايه هذا هو. وعنا بودرة للحروق. أعطيني إياها. أنا بدهن لك. عم تحرقك؟ هاتي لشوف. رح ندهنها قبل ما تنتفخ وتجمع مي. وجعتك؟ شوي. أهلك كلهم بخير؟ إيه بخير. سلامتك. انتي حكيتي مع ابوكي؟ انت لو كنت بتحبني عن جد كنت تراجعت عن انتقامك من أبي جسور. معناتها منيح ما بحبك عن جد.